دابا الان نجي للموضوع المرتبط اللي تفضل به السي الارقام، اللي كيتعلق لا ولا نجي قبل استغلال المعطيات. استغلال المعطيات، هذه الحكومة تتعامل مع مختلف الملفات بالاحترام الدقيق لمختلف المقتضيات القانونية المنظمة لهذا الملف، وفي طليعتها طبعا القانون المتعلق بحماية المعطيات الشخصية لجميع المواطنين. أنا هذا الموضوع أعتبره غير ذي موضوع، هذا ماشي موضوع، ماشي السؤال محله، ولكن الموضوع غير ذي موضوع، لأنه هذه مؤسسات وأعمال العقلاء منزهة عن العبات، والانتقاد عطى الله الإمكانيات ديال الانتقاد فين، ونشوفوا كيفاش نحسنوا هذه الأوراش اللي كتقوم بها بلادنا. ما هذه القضايا اللي هي تعتبر من هذا فلا يجب الانتباه لها. سلاسل التوزيع.